كانت تفيض الشوارع تصير مسبح ببغداد. سبحان الله لا قوة الا بالله، ما شاء الله. زين هسه احنا شلون حنعبر؟ بسم الله، نسمي بسم الله الرحمن الرحيم ونعبر. لا والله ماكو هيك، مستحيل مستحيل. مشكلة خوف كهرباء شي. يعني ماكو هيك وضع مهزلة. هاكم شوف الشوارع غرقت، صارت عبارة عن مسبح. زين مسبح مستحيل واحد يقدر يمشي. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف المي اللي وين طامس، يعني والله واحد صعب هسه يعبر على هذاك السايد الثاني، تخوف خاف كهرباء شي. يا ويلي ماكو هيج مهزلة، مستحيلة.